كيما رانا في la saison تاع les abricots، قلت نبارطاجي معكم هذه الكيكه اللي وجدتها القهوة تاع اليوم. اذا بسم الله على بركة الله، نروح نشوفوا مقادير الوصفة. في اناء نخلط 180 غرام تاع زبدة او مارغرين، نزيد عليها كاس تاع سكر، حوالي 200 غرام من السكر، زدت عليها فانيليا سائله او فانيليا بودره. بعد ما نخلطهم هنايا مليح، نزيد بيضتين ونكمل الخليط نتاعي، يعني حتى يذوب complètement هذاك السكر. اذا هنايا راح نضيف علبتين تاع الجبن الطبيعي. هي من الاحسن ديروا الياغورت الطبيعي، لكن ما كانش متوفر، استعملت بالشي اللي عندي في المنزل. اذا نعاود نخلط مليح لمدة 3 دقائق، يعني حتى يبيض لي الخليط. هنا نزيد عليهم 300 غرام تاع فرينه وكيس من الخميرة الكيميائية، يعني 10 غرامات. نخلطهم هكذا. نجيب صينية تاع 27 على، عفوا، 24 على 30 سنتيمتر، نكسلها مليح. نجيب les abricots تاوعي بعد ما غسلتهم ونقيتهم ونقطعهم بهذه الطريقة، يعني الحبة قطعتها على 4. هنا راح نزيد عليهم شوية تاع السكر لأنهم كانوا شوية حامضين. إذا حطيتهم يطيبوا لي هنايا حوالي 20 إلى 25 دقيقة، يعني مباشرة بعد ما طابوا خليت الكيكة بردت وزدت عليها sucre glace، وهذه هي النتيجة. إن شاء الله الوصفة تاع اليوم عجبتكم. ما بقى لي غير نقول لكم bon appétit tout le monde.